هو لا بوند باسونت. بالنسبه لا ديرنيير كيسيون، شنو قال لك كيسيون 4 اللي هو 5 هنا؟ قال لك كالكيلي لا بويسونس ديميتور سي لا ريزيستانس دونتير ايكال شحال؟ نعم، دونك لا ريزيستانس هنا شحال؟ 70 اوم. هو باغي لا بويسونس دو ليميتور هو البويسونس توتال. دونك البويسونس توتال شحال كيساوي لنا؟ هو البويسونس دو بورتوز زائد دو فوا لا بويسونس ديال لا بوند لاتيرال. بويسونس دو بورتوز ما عنديش، و بويسونس ديال لا بوند لاتيرال ما عنديش. دونك اول حاجه نقدر نخدم باش البويسونس ديال بورتوز فاكتور ديال 1 بلس ام توتال او كاري ديفيزي باغ 2. اول حاجه الى رجعنا للتمرين شنو عندي ليكسبريسيون ديال ان بي ديال لو بورتوز شحال كيساوي؟ الا رجعنا للكور، بي ديال البورتوز هو ا بي او كاري ديفيزي باغ 2 ار. اش كيمثل لنا هذا؟ هو لومبليتي ديال البورتوز. لومبليتي تاع البورتوز عندنا في التمرين هو او سي، دونك هو او سي او كاري سور 2 ار. دونك تعطينا او سي هي 3 هي 9 سور 2 مضروبه فاش في 70. ابليكاسيون نيميريك تعطينا هي 9 مقسومه 140 عطينا شحال؟ هي 0 ان جي عطينا 64 فاصلة 28 10 أس ناقص 3 واط. دونك هذا بالنسبة للبورتوز. غيبقى لينا واحد آخر، سالينا دابا ديال البورتوز. غيبقى لنا ام توتال. شحال كتساوي لنا ام توتال او كاري؟ شحال عندنا هنايا من، لا لاحظتوا معايا مزيان، شحال كاين عندي من طو دو موديلاسيون في هذا لو سبيكتر كامل؟ لو طو دو موديلاسيون عندنا 3 ديال لي طو دو موديلاسيون، يعني هي ام 1 او كاري زائد ام 2 او كاري زائد ام 3 او كاري. غنمشي نحسب لي ام. نتوما لي ام منين غنجبدهم من هنا. يعني شناهي ام 1؟ لا لاحظتوا معايا مزيان، هاهي ام 1 ا بي سور 2 كتساوي 1. دونك هاهي ام 1 اش كتساوي؟ هي 2 في 1.27 مقسوم على ا بي وندير ابليكاسيون نيميريك. عندنا ام 2 اش كتساوي؟ هي ام 2 هي جوج مضروبه في 0.06 مقسوم على ا بي راه هو او سي. ام 3 راه هي جوج مضروبه فاش 0.002 مقسوم على من؟ على ا بي. غديروا ابليكاسيون نيميريك. بالنسبه لي زابليكاسيون نيميريك ديال لي ام انا ديجا درتهم. دونك لقيت ام 1 هي 0.84 والاخر لقيت ام 2 هي 0.28 ولقيت ام 3 هي 0.16. دونك من ندير ام توتال غنحسبوها ابليكاسيون نيميريك. انا خصني ندخلها غير هنا لا بويسونس دو بورتوز ديال ترانسميسيون توتال هو البويسونس دو بورتوز فاكتور ديال 1 زائد ام 1 او كاري زائد ام 2 او كاري زائد ام 3 او كاري ديفيزي باغ 2. عندك بويسونس دو بورتوز ها هو، عندك ام 1 ام 2 ام 3. ابليكاسيون نيميريك من ديروا ابليكاسيون نيميريك كتلقاه هو 90.52 تقريبا باش في 10 أس ناقص 3 واط اللي عطينا شحال؟ هو 90.52 ميلي واط. دونك هو هذا ليكسبرسيون ديال البورتوز. وبهذا سالينا ليكزارسيس نيميرو 3. دابا ندوزو ليكزارسيس نيميرو 4. بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 4 شنو طلب مني؟ بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 4 اش غندويو على سينيال موديلي اي ديموديلاسيون، وغنركزوا على الديموديلاسيون. المهم قال لك لا طونسيون اس دو تي est appliquée à un ampère qui émet un signal électromagnétique. المهم هنايا بلا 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 نرجعوا. دونك هذا اللي لاحظتوا معايا مزيان هو الشيما اللي كنا ديجا دوينا عليه فاش ملي شرحت لكم الكور ديال الديموديلاسيون، يعني لي بارتي كل وحده عندها ان غول وعندها ان سينيال تاعها. دونك نرجع هنايا قال لك هنا لا بارتي نيميرو 1 هاي لا بارتي نيميرو 1 اي كونستيتيي دين بوبين دانديكتونس L0. دونك L0 شحال كتساوي لينا؟ هي 2.5 ميلي هنري. شنو عطيني؟ اي دان كوندونساتور دو كاباسيتي C0 افيك C0 كيفاش دايره؟ اجيستابل، يعني راها فاريابل. قال لك l'ensemble constituant un dipôle L0 C0 en dérivation. Ce dipôle oscille avec une fréquence propre dans l'expression A. هو l'expression تاعو، يعني l'expression ديال F0 راه هو 1 على 2 بي لا غاسين ديال L0 C0.
ديجا حنا دوينا وكتبناه وقلنا حنايا فهاد لابارتي اللي كيكون فيها لونتاغ ار 0 سي 0 هاهي ديجا شرحنا قلنا داك اف 0 راه هو نفسه لا فريكونس دو بورتوز. بحيث علاش؟ بحيث هذا هو اللي كيكابتي لينا داك لو سينيال موديلي. دونك هاد اف 0 راه هي كتمثل لينا لا فريكونس دو بورتوز. دونك رجع قال لك لا بارتي نيميرو 1 دو مونتاج a pour fonction de capter le signal modulé haute fréquence à équidoualia pour l'intermédiaire de l'antenne réceptrice. Le circuit R0C0 parallèle et un circuit, d'accord, circuit passe-bande très sélectif qui permet de sélectionner une porteuse unique et les fréquences uniques les porteuses. Parmi tout, celui pour capter l'antenne réceptrice. Il y a plusieurs rayons qui captent le signal ديال اللي عنده فريكونس ديالها فريكونس دو بورتوز. المهم بالنسبه لا كيسيون نيميرو 1 قال لك اون رابيلي كو لا فريكونس دو بورتوز. شحال الفريكونس دو بورتوز؟ عطانا لا فريكونس دو بورتوز شحال كيساوي لينا في هذا لو كا هو 10 كيلو هرتز. دونك 10 كيلو هرتز. دونك هنايا قال لك اسيل دو سينيال موديلون يعني السينيال موديلون يعني فريكونس موديلون شحال كيساوي ليا هو 500 هرتز. نعم. قال لك في كيسون قال لك quelle valeur doit on choisir pour C0 pour que la sélection de la porteuse soit effectivement remplie. On prendra un AP carré شحال يساوي كبر او يساوي شنو هو 10. دونك هنا باش نديتيرمينيو حنا سي 0 اون اف 0 شحال كتساوي لنا هي 1 على من على 2 بي لا غاسين ديال اس 0 سي 0. دونك اف 0 او كاري شحال كيساوي لنا هو 1 على 4 بي كاري اس 0 سي 0. دونك هنا سي 0 شحال غتساوي لينا؟ غتساوي لنا هي 1 على 4 بي كاري فاش في اس 0 فوا اف 0 او كاري. دونك من هنا نديرو ابليكاسيون نيميريك. عندنا هي 1 على 4 بي او كاري مضروبه في اس 0 شحال اس 0 هي 2.5 فوا 10 على بويسونس موان 3 بحيث حولتها للهنري كيف ما كتشوفوا. وهنايا مضروبه فاش في الفريكونس اف 0. شنو اف 0 هو الفريكونس دو بورتوز هو 10 فوا على بويسونس 4 او كاري بحيث 10 كيلو راه هي 10 فوا 10 على بويسونس 3 هرتز هي 10 على بويسونس 4 هرتز رفعة او كاري هي هادي. دونك سي 0 نلقاوها كتساوي لينا الا درنا ابليكاسيون نيميريك نلقاو سي 0 هي 10 على بويسونس موان 7 فراد اللي غتعطينا هي 100 بيكو فراد. دونك نتايا خدمها باش بالفراد. بالنسبه لكيسيون نيميرو 2 شنو قالك في كيسيون نيميرو 2؟ Quel est le rôle de la partie numéro 2؟ فين هي partie numéro 2؟ هي هادي. نرجعو حنا للكود. لا بارتي نيميرو 2 شنو فيها الديود وكاباسيتي و ار اون باراليل. دونك حنا الديود هو بارتي نيميرو 3 عندنا في الكور. اش كيدير لنا الديود؟ كيدير لنا الديود ليكسبريسيون ديالاش كيدير لنا الديود هو الغودغيسمون كي انيلي لانترنونس نيجاتيف. متفقين معايا؟ و ار و سي اون باراليل اش كديري؟ كتاليميني لو بورتوز. دونك هنا شنو عندنا؟ غنقولو بارتي نيميرو 2 في هاد لوكا ديال التمرين فيها الديود وفيها هذا redressement annulé l'alternance négatif de signal modulé plus éliminé لا بورتوز. وهادشي كامل غتلقاو عندكم فاش في الكور. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 3 شنو قال لك؟ كيل لو رول دو لا بارتي نيميرو 3؟ شو لا بارتي نيميرو 3 شنو فيها ار و سي ار 1 و سي 1 كيفاش دايرين هنا اون سيري. دونك هنا الا كان ار 1 سي 1 اون سيري ها هي الا كان ار و سي اون سيري اش كيدير ليا؟ دونك لا بارتي نيميرو 3 اللي عندنا في لا سيري اش كدير ليا؟ إليميني le composant continu. وبهذا سالينا لا سيري نيميرو 1 اللي مرتبطه باش بالموديلاسيون ديموديلاسيون. مهم ليكزارسيس اللي هو مهم بزاف وفيه الخدمه هو ليكزارسيس نيميرو 3. كنتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا. المهم ان شاء الله غنخدموا مورا هذا الفيديو ان شاء الله الكور ديال موديلاسيون دو فريكونس و لو فاز ومن بعد غنخدموا لا سيري نيميرو 2 في امان الله.